سلام البنات، كي راكو خايا؟ لاباس ان شاء الله، كامل تكونوا لاباس، صحتكم تكون بخير ان شاء الله يا ربي. صحة عيدكم، عيدكم مبروك، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، والعام الجاي خير، تكونوا خير من هذا العام ان شاء الله. اليوم ان شاء الله ندير معكم طاجين زيتون ثمانية. عندي هنايا الزيتون effilé، عندي حبه بصله صغيرة، وعندي وحده كروطه تكون غليظة ولا دي زوج يكونوا شوية. انا عندي هنايا ثلاثة شوية رقاق مقصتهم شوية، يكون عندي شوية رقاق. انت لا عندك غليظة ديري وحده غليظة وصاي. عندي مغرف تاع طوماطيش râpée، وعندي عود قرفه، وراني دايرة هنايا شوية تاع اللحم تاع الدجاج تاعي يتقلى لي. درت 3 مغارف زيت شوية كبار ودرت اللحم تاعي. نتيا ديري عندك، ديري دجاج، ديري عندك خروف، ديري اللي عندك ديري. راح دروك نقيس له البصله. راح ندير البصله، وانا الزيتون شللته غير خطره، ما درتلهش الفرينة، ما درتله والو، شللته خطره بالماء وصاي. نخليه مع البصله، راح نخليه يتقلى لي، خليه يتقلى لي البصله مع اللحم. voilà، ما نديرش الملح دروك، الملح ما نديرش دروك. شنو ندير؟ ندير فلفله كحلة و ça y est. Voilà، الملح لاخاطرش قلت لكم ما شللت انايا الزيتون تاعي، شللته خطره برك. هذا هو الزيتون تاعنا حنا تاع العراس تاع مغنيه، هكا نديرو له. لكن عندي هنايا شوية تاع جناح تاع الدجاج. نتوما اللي عندكم الصدر، اللي عندكم، ما تكلفوش على رواحكم. خليه يتقلى لي. انا الطاجينه عندي قديم، اللي زوجت هو عندي الله يبارك، تاع خاوتنا المغاربة، حييهم راهم يتبعوني وثاني نتبعهم بزاف، وعندهم طيابهم ما شاء الله وناس ما شاء الله. وحنا في مغنيه منا ثاني نطيبو بزاف في الطاجين، surtout في رمضان. هيا البصله تقلات لي، درك نرمي الزيتون تاعي. نزيدهم لي الزيتون كامل. ونرمي الكروطه ولا زوديه، كل واحد كيفاه يقولها. ندير ديك المغرف تاع الطوماطيش رابي. نقيس داك العود تاع القرفه، وندير الكركم، ما ندير لا زعفران لا سكينجبير لا والو، ندير الكركم وخلاص. voilà، كما قلت لكم عمر ولا حاجة سخونة، ما الطاجين سخون تاع الطين ولا تاع الزاج ولا، وتكبي لها الماء بارد راح تطرطق لك. دروك نقدر بالماء سخون. بسم الله. voilà هكا. هكا هكا. كما شفتوني ما درتش الملح. دوك راح ندير نص jambon تاع الدجاج ولا تاع الخروف اللي عندك. فتت فيه نص jambon، راح نحركه ونبلع عليه ونخليه. نتلاقاو من بعد. شوفوا دروك هاي هو الطاجين تاعي كما راكم تشوفوا، ما شاء الله مبقاش بزاف. نطفي عليه شوية هكا، نطفي عليه. شوفوا كي جاني ما شاء الله. راح شوية هكا ونطفي عليه. ها هو البنات الطاجين تاعي تاع الزيتون اللي كنت درته معكم. شوفوا كي جاني، جا ما شاء الله. ريحه الزيتون كي قالت وحده ريحه العرس راها عندي في الدار. شوفوا خليتها تجمر شوية مع راه في، شوفوا راني حاطاته راه يطبخ. كما تعرفوا الطاجين تاع الطين يقبض الحرارة، مازاله يطبخ. راني طفيت عليه قبيلة شوية وكان يفوق الغاز، كان يطبخ كاع بزاف ودوك ثلاثة، وخليته هي هكا باش يقعد لي حامي العشاء. شوفوا جا ما شاء الله، والملح جا حدو قدو، ما تزيدي لهش حتى. قلت لك هاد الزيتون ما ديري لهش الملح، غسليه خطره شليه بالماء وصاي. كما تشوفوا الروات تاعي جات ما شاء الله، كلشي جا ما شاء الله. جربوا هذا زيتون 8، جربوه ما راحش تندموا. دوك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.